ربنا يخليك يا حاجه، تسلمي الله يبارك. يلا توكل على الله. طب ماشي هاخدها ازاي؟ طب ماشي يلا صلوا على محمد يا جماعه، صلوا على محمد. خد يا حاج. طب عمر ثانيه بس، امسكي كده، امسكي كده ثانيه بس. مش هاخده برضه. امسكي بس، هقول لك على حاجه، مش هاخده. هقول لك على حاجه. اتفضل. انا عايزك بص هنا كده. ماشي بص لك هنا ماشي. كل ده برنامج على الفيسبوك. يعني انت بتصورني؟ ده كل ده برنامج على الفيسبوك. طب ست حتى محترمة. لو انت بتصور برضه انا مش هاخده، ولو اعرف ان انت بتصورني هقول لك لا. ليه كده طيب؟ ليه؟ ليه كده؟ لان دي حاجه طالعه لوجه الله في ظهر الغيب. فصلي على محمد وخد كوز السكر بتاعك ده وانا هدي لك فلوس. طب استنى حاجه بس، استنى صلي على النبي. الاكل ده فعلا انت بتعملي كل ده كل يوم؟ وقسما بالله بعمل ومانيش باخد فلوس. كل يوم بتعمل كل ده كل يوم؟ اسال الناس دي كده، اسال الناس دي. ربنا يرزقك ويوسع عليك يا رب. والله العظيم لا. اتفضل. استنوا يا جماعه، استنوا يا جماعه بعد اذنكم. صلي على النبي. استنى ام عمر بس بعد اذنك. هو انا مش واخداه والله. استنى بس يا ام عمر، بس انا عايز اقول لك على حاجه يا ام عمر. سايمه ام عمر حاجه، انا في الاكل ده انا بعته لك. اسمعي بس، الاكل ده انا بعته لك، الاكل ده انا ببيعه لك دلوقتي ولا كده ببلاش؟ طب ادعي بقى للي عامل، وادعي الواحده في ظهر الغيب ان ربنا يفك كربها. بسم الله ما شاء الله، ربنا يرزقك. يا ريت اي حد بيتفرج على الفيديو يدعي لام عمر، ربنا يجازيها خير يا رب ويجعله في ميزان حسناتها. وطبعا انا عايز انوه على حاجه، معظم الناس في الفيديو هتقول لي انت عرفت اسمها ام عمر منين؟ طبعا انا عرفته من الناس اللي واقفه، ويا ريت نكتب لها كومنت حلو في الفيديو نشجعها تعمل كده كل يوم.